عسلامة الناس الكل، اليوم باش نحكيو على ال Nginx، باش نحكيو على l'Apache وباش نفهموا ال core concept نتاعهم هما، على خاطر مهم على الاخر ك DevOps engineer، ك DevSecOps engineer، والا زاد cybersec. مهم على الاخر انك تعرف ال web server، شنو اللي قاعد يصير في ال behind the scenes وقت اللي كي تخدم الاباتشي والا كي تستعمل ال Nginx. الفيديو هذايا باش تكون بالرسمي explained détail نتاع ال détail من الاخر، كي تدور السند والهند ما تلقاش حاجة كيفها. voilà، باهي، تويكا باش نحكيو على حاجة مهمة على الاخر. قبل كل شيء نمشيو لل navigateur بتاعنا. Par exemple انا نحب ندخل لل site نتاع ال Airbnb. اول حاجة نتابي airbnb.com وننزل على روحي. كي لنا كي باش نمشي لل inspect، باش نمشي لل l'onglet نتاع ال network، ندخل لهنا باش نلقى فما request صايره، ال get request اللي هي على ال airbnb.com، اللي هي مثلا هذايا. واضح، انا لهنا طلبت من navigateur انه باش يمشي لل serveur باش ياخذ des fichiers، و les fichiers هذوكم باش يرجعهم لل navigateur وباش يفيشيهم في ال navigateur. لهنا تويكا نحن بال network لهنا نجمو نعرفوا est-ce que شنو ال web server نتاعنا اللي قاعدين نستعملوا فيه. لهنا تويكا كان نهبطوا شوية لهنا في الشراء هذا باش نلقاو اللي هو ال Nginx. كان نزيدو نثبتو هكايا بالكدا، نزيدو نكبروا لها، ها هو ال serveur اللي هو ال Nginx. به، ينجم يكون زاد كيف كيف ال serveur، ينجم يكون اباتشي، ينجم يكون اي حاجة اخرى زاد موجوده، ينجم يكون زاد Apache Tomcat اللي زاد version ناجحة على الاخر نتاع الاباتشي. فما برشا وحدين اخرين موجودين. لهنا تويكا باش نبداو الحكاية نتاعنا نتاع ال web server. اول حاجة باش نحكيو عليها هذايا ال partie هذيا حكينا عليها تويكا بالواضح. normalement حكينا على ال PC، انت لهنا وباش تاكسيدي للانترنت، ومن الانترنت هذيك انت حاجتك مثلا بال site نتاع ال Airbnb باش يمشي لل serveur، ال serveur باش يقرا ال request اللي انت طلبتها، باش يرجعها ال serveur للانترنت، ومن الانترنت غاديك باش يرجعها لل PC. باهي، لهنا فما حاجة مهمة على الاخر اللي هي ما تمشيش هكاك. فما لهنا الاباتشي والا ال Nginx، نجمو زاد كيف كيف نستعملوا ال Apache وال Nginx. ال Apache وال Nginx نجم يا اما اباتشي يا اما Nginx، نجمو زاد نستعملوا ال Apache وال Nginx الزوزه مع بعضهم. اما ال Nginx باش نستعملوهم ماهوش as web server، باش نجمو نستعملوه مثلا reverse proxy. تو نزيدو نحكيو عليهم بعديك في نحكيو على ال partie نتاع ال Nginx. Donc ال Apache هذايا تعمل عام 1996، تصنع الشخص هذا ذكي على الاخر خويا، طلع الحكاية هذيا، قال لك يجي خلينا نعملوا web server، وال web server هذاك هو اللي باش يتلهنا بال les requêtes اللي طالبينهم ال navigateur، اللي طالبوا ال client à travers navigateur، والا تنجم تكون application زاد. به، الاباتشي هذا اللي هو open source HTTP web server، معناتها حاجة تعملت بلاش. مادامها open source معناتها فما برشا contributors، معناتها اللي يستعملوا فيه في حد ذاتهم هما اللي ينجموا يزيدوا يديفلوبيو فيه ويطلعوا في ال performance نتاعو ويزيدوا يخدموا عليه اكثر. الاباتشي يخدم على كل request تصير. انت نقولوا نحن لهنا وقت اللي كي دخلت لل Airbnb فما thread باش تتحل باسمي انا، ليا انا. معناها كان انت زاد تدخل لل Airbnb من غاديك باش تلقى فما thread واحدة اخرى تعملت ليك انت. ال thread شنية هي؟ اللي هي process، اما هي تراني ال process يتصنع، يقعد ويستنى، وقت اللي كيصير عليه، معناتها كيصير run لل process هذاك يولي اسمه thread. به، مهم على الاخر ان زاد باش نحكيو على لاباتشي انك تنجم تخدم بال single threaded web server والا تخدم بال multi threaded web server. تنجم اذا عندك trafic صغير bien sûr، معناتها واحد زوز، تنجم تخدم بال single threaded، معناتها كل معناتها حاجة صغيرة على الاخر، trafic صغير على الاخر. مثلا ينجم يكون انا مثلا ندخل على ال site، انا بركة مثلا ندخل على ال site. لهنا في ال multi-threaded web server ينجموا يدخلوا برشا كي يكون ال trafic كبير على الاخر على ال serveur هذاك. حاجة اخرى زاده مهمة على الاخر، اللي الاباتشي يخدم بحاجة اسمها ال modular approach. ال modular approach هذيا يخدم ب des modules. وقت اللي كي تبدا تصنع في un site web ولا ما نعرفش هنا بال PHP ولا اللي هو، فما des modules انت قاعد تستعمل فيهم، كيف ما les modules نتاع module نتاع authentification par exemple، حاجة كيف من هكاك. وفما زاد كيف كيف à part les modules فما ال Apache Core. هذا اللي تراو فيه هو الفاتق الناطق، اللي هو بكلمته مع في وسط ال architecture نتاع الاباتشي، به هو les modules هذوما الكل يتحركوا. وحاجه اخرى زاده مهمه، اللي l'Apache Core محرم على les modules باش يحكيو مع بعضهم. اذا عندك حاجة انت تجي ترجع لي ليا انا، وانا اللي نمشي لل module هذيك نبعث له الحاجة اللي انت حاجتك بها. معناها impossible تلقى module تحكي مع module، لازم تتعدى لل Apache Core ومن ال Apache Core تتعدى لل Apache Modules. به، ال Apache Core هذايا فيه حاجات des fonctionnalités de base، منهم l'allocation dynamique لكل request يعملها client. Allocation معناتها يفضلوا espace juste لل request نتاعو هو اكاهو. وفما زاده ال polling connections. ال polling connections نحكيو عليها من بعديك. به، الاباتشي يخدم ب un protocole والوحيد اللي هو يفهمه، اللي هو ال HTTP protocol. ال Apache يخدم كان بال HTTP protocol. عندنا ال HTTP، عندنا ال HTTP، ال HTTPS. باهي، الزوز هذوما يخدم بهم، معناتها يقبلهم les protocoles هذوما. ال S هذيك نتاع ال sécurité. باهي، لهنا تويكا باش نحكيو على حاجة مهمة على الاخر. ال Apache Core هذايا توا باش نزيدو نفركوه وباش نزيدو نعرفو شنو هو اللي موجود في وسطه. ال Apache Core هذايا مقسم ل des fichiers موجودين مخدومين بال C. مانيش باش ندخلوا في les fichiers هذوكم، اما بكل fichier شنو اللي يعمل. ال fichier الاولاني اللي هو ال HTTP protocol، اهم حاجة يعملها اللي هو يتلهي يماناجي ال socket connections اللي موجودين في ال socket connections اللي قاعدين يصيروا على كل request موجوده. لهنا باش نزيدوا نحكيو على ال socket connections هذا كيف كيف، باش نقولوا اللي ال socket connections هذوما ينجم يكونوا معناتها ال fichier هذاك ينجم يماناجي l'adresse IP وينجم يماناجي زاد كيف كيف les ports اللي باش يتحلوا، انيهم les ports اللي باش يتسكروا. هذايا ال fichier الاولاني. ال fichier الثاني اللي هو ال HTTP main.c. باهي، ريتوه ال fichier هذايا اللي موجود لهنا هو responsible for the startup of the server. وقت اللي كي انت تمشي لل XAMPP، وقت اللي كي تراني ال XAMPP نتاعك، automatiquement باش يمشي لل fichier هذايا، وفيه fonction مهمة على الاخر اللي هي تعمل startup لل serveur نتاعنا. فما زاد كيف كيف ال HTTP request.c، اللي هو فما un flow نتاع request موجود، وكيف ما نقولوا نحن ال request، فما ال request phase، فما حاجة اسمها ال request phase، عندها مراحل، عندها des étapes لازمتها تعملهم. ال fichier هذايا، ال HTTP request، هو اللي به هو تنجم تصنع ال order نتاع ال phase نتاع ال HTTP اللي موجوده. عندنا زاد fichier اسمه HTTP core، ماناش باش نزيدو نحكيو عليه برشا. وعندنا نتاع l'allocation.c، l'allocation.c اللي هو هذايا، اللي به هو ال fichier هذاك تنجم تعمل allocation dynamique الكل request موجوده. عندنا ال HTTP config. ال HTTP config مهمة على الاخر، نحطوا فيه les modules اللي automatiquement، les modules اللي هو معناتها ال HTTP config يصير فيه des modifications à travers الحاجات هذوما اللي موجودين لهنا. كيفاش؟ ال HTTP config اللي هو يمشي ياخو les modules اللي يستحق لهم ال client تاعنا اللي موجود في ال navigateur، اللي في ال partie نتاع ال navigateur باش يستعمل module، وال module هذيك لازمتها تكون موجودة في ال HTTP config. كان ماهيش موجودة في ال HTTP config، راهو ال module، راهي الحاجة هذيك راهي ماهيش باش تصير عليها request جملة واحده، ال serveur ماهوش باش يعرفها. على ذاك علاش مهمة على الاخر. به، حكينا بكريكا شوية على ال request phases. ال request phases مهمة على الاخر زاد كيف كيف. اول حاجة يا اخوها اللي هو ال URI to file name translation. شنو هو معناها؟ معناها ريتوه ال site هذايا، ال lien اللي موجود لهنا هذايا، à partir من slash هذايا واحنا ماشيين، نقولوا نحن par exemple باش ندخل لل wishlist، هذايا يتسمى ال URI. ريتوه هذايا اللي موجود لهنا اسمه ال URI. ال URI هذاك، كل URI عنده ال file نتاعو، وهذاك نحن تويكا وقت اللي كي استعملنا navigateur وعيطنا خدمنا بال URI هذيك، هو باش يمشي لل serveur، باش يمشي يفركس على ال fichier اسمه wishlist par exemple، وباش يمشي يرجعه لك في ال navigateur. هذه اول حاجة باش يعملها، باش يمشي donc يقلب ال URI هذاك باش يردو file name، باش يفركس عليه في وسط معناتها ال serveur هذاك. من بعد باش ياخو ال user ID اللي معناتها نتاع الشخص هذاك. نقولوا انا مثلا دخلت بال navigateur ودخلت لل site هذايا اللي هو ال Airbnb، نقولوا انت زاد كيف كيف دخلت لل site نتاع ال Airbnb. فما كيفاش باش يعقل اللي الحاجة هذيك par exemple خذيتها انا، انا اللي طلبتها ال wishlist، مش انت مثلا اللي طلبتها ال wishlist؟ انت مثلا طلبت حاجة اخرى، طلبت become host par exemple. لهنا لحظة بركه، ولا نشوفوا حاجة اخرى، gift cards par exemple. انت لهنا طلبت ال gift cards وانا طلبت ال wishlist. هو ال serveur bien sûr، شوف انت قداش من request باش توصل لهنا. donc لهنا لازم كل شخص طلب ال request لازم يكون عنده user ID، request هذيك باش يعطيها ID. به، بعد ما عطاه ال ID هذيك باش يفاليديها، باش تصير ال validation تاعها. بعد ما تصير ال validation باش يعطي autorisation ل l'utilisateur، اذا l'utilisateur هذاك عنده l'autorisation. معناها لهنا باش يرجع، كيف ما نقولوا نحن، فما حاجات par exemple، باش نعطيك exemple، l'accueil نتاع الفيسبوك نتاعك انت ما تنجم تدخل لها الا ما يكون عندك autorisation. L'autorisation هذيك شنو؟ L'autorisation راهي ماهيش authentification، حاجة اخرى. ال authorization اللي هي فما un token موجود لكل شخص موجود، ال token هذاك اللي هو ال authorization اللي انت باش تدخل للحاجة هذيك نتاعك. به، ال authorize the user باش يستعمل الحاجة هذيك من ال serveur. من بعديك باش يفركس ال MIME type. ال MIME type لهنا est-ce que انت الحاجة معناتها اللي قاعدة تفركس عليها باش تكون HTML، حاجتك ب CSS، حاجتك نقولوا نحن اللي هو ماهوش langage de programmation ال HTML، نقولوا حاجتك ب JS، حاجتك ب Java، حاجتك ب PHP، حاجتك باي حاجة اخرى. لهنا هو تويكا باش يشوف ال type نتاع الواحد نتاع ال MIME نتاعك لهنا، وباش يشوف لهنا كيف ما تشوفوا اللي هو ال content type، the encoding and the language. الثلاثة حاجات هذوما باش يفركس عليهم. من بعديك باش يمشي يشوف اذا فما des alias والا فما حاجات des معناتها aliases معناتها موجودين، والحاجات وال aliases هذوكم كيف ما نقولوا نحن موجودين في ال point env نتاعك، في l'environnement، في ال fichier نتاع l'environnement، باش يمشي زاد كيف كيف تك باش يمشي ياخوهم ويعاود يرجعهم لهنا. لهنا هذيا ال phase هذيا اسمها ال fixup. من بعديك ال data هذيك باش يرجعها لل client ويصير ال log نتاع ال request وقت اللي كي احنا عملنا ال inspect هذيك وخرجنا في الاخر ال 200. وين هي؟ لحظة بركه. اللي هي هذيا، لحظة، هذيا post 200 204. voilà، موجود اللي هي هذيا 200 status OK. ال 200 معناتها راهو ça y est، راهو وصلت وراني عاودت تويك رجعت. هذايا هو شنو هو الاباتشي بالضبط. باهي، فما حاجة مهمة لازمتكم ديما تقعدوا تتذكروها. على كل request، على كل client باش يعمل request على navigateur، باش يصير thread بالذمة للشخص هذاك. لنا ال Nginx حاجة أخرى باش يعملها. ال Nginx باش يعمل يخدم بال event driven. ال event driven شنو معناها؟ لهنا يحل thread واحدة بركة، وال thread هذيك يدخلوا لها برشا عباد. مهم على الاخر ان نفهموها الحكاية هذيا. علاش؟ على خاطر ال phase معناتها باش تقلب من ال process لل thread لهنا راهو باش تاخو برشا وقت، واللي هي معناتها حاجة bien sûr مادام باش تخسرنا في وقت فما performance، معناتها باش يعمل effort كبير ال serveur باش يخرج الحاجة هذيك ياخو اكثر وقت. لهنا ال thread حاجة اخرى، في ال Nginx حاجة اخرى. ال Nginx automatiquement ياخو يعمل thread واحدة بركة ويدخلوا لها ال clientات الكل، ال clients اللي موجودين الكل. هذايا شنو هو الفرق بين ال Nginx وبين الاباتشي. على ذاك علاش ال Nginx انجح برشا، يحل thread مرة بركه، يصنع thread مرة بركه، donc لهنا باش يربح وقت، باش يربح performance زاد كيف كيف. على ذاك علاش في ال marché تويكا الناس الكل ولات تتعامل على ال Nginx، وال Nginx performant على الاخر، surtout كي يبدا عندك برشا fichierات موجودين. وقت اللي les fichiers هذوكم انت نقولوا نحن عندك plateforme كبيرة والا حاجة معناتها complicated على الاخر، donc لهنا باش يكون ال Nginx احسن من ال Apache. ال performance نتاع الاباتشي بالعكس باش تطيح على الاخر على قد ما تزيد des fonctionnalités في ال site نتاعك وكل شيء. على ذاك علاش في 2004 تصنع ال Nginx. ال Nginx بالرسمي التكنولوجي اللي توا معناتها يخدموا بها وكل شيء، بالرسمي حاجة تطير على الاخر. على ذاك علاش ال Nginx تويكا ظاهر بالكدا بالكدا، حتى ال siteات الكبار généralement تلقاهم كلهم Nginx، معناتها حاجة complicated automatiquement باش تخدم بال Nginx. به، فما حاجة اخرى زاده مهمه، اللي ال Nginx نجمو نخدموا به as web server، نجمو نخدمو به زاده كيف كيف as reverse proxy. شنو معناها reverse proxy؟ كان فما مرة حكيت وقتها في storyات، فسرت لكم وقتها ال reverse proxy، حكيت لكم على ال Nginx وقتها نذكرها، تلقاوها موجودة في ال highlights زاده. به. نقولوا نحن لهنا عندك قداش من serveur. لهنا فما حال باهي، لهنا فما un client. باهي، نقولوا انت تويكا لهنا، انت هذايا الشخص هذايا انت موجود تويكا لهنا. الشخص هذايا خويا باش يعمل request على ال serveur. تخيل انت 1000 انسان والا ما نعرفش 200,000 والا مليون شخص باش يدخلوا على ال serveur هذاك برك. بالرسمي معناتها لهنا باش ندخلوا في saturation، والحاجة هذيك ماهيش باش تساعد. علاش؟ على خاطر ال serveur هذاك باش وقت اللي كي يوصل saturation ال trafic باش يكون كبير، ال serveur غاديك وقتها باش يتيح. لهنا تصنع حاجة اسمها ال Nginx. ال Nginx في وسطه فما reverse proxy. باهي، وقت اللي انت كي تعمل request تولي هذوما الكل يوليو des serveurs. تنجم مثلا انت تستعمل قداش من serveur، تنجم تستعمل 1000 serveur، تنجم ما نعرفش انا برشا حاسيلو سيرفرات. نقولوا نحن انت لهنا باش تعمل request، لهنا باش يولي ياخو الخدمة نتاع ال load balancer. لهنا نجموا نستعملوا ال Nginx نتاعنا as load balancer. شنو معناها ال load balancer؟ ال load balancer لهنا معناتها نقولوا نحن بعث ال client الاولاني باش يبعثوا لل serveur هذا اللي موجود لهنا، ال client الثاني باش يبعثوا لل serveur الثاني اللي موجود لهنا، وال client الثالث باش يبعثوا للاخر، واحنا ماشيين معناتها هكاكا. ينجم زاد كيف كيف ال Nginx وقت اللي كي هو يكون load balancer ينجم هو يتحكم في قداش من serveur ينجم يحل وينجم يصنع، ينجم تسكيلي بيه les serveurs horizontalement، normalement هكاك اي horizontalement. Donc مهم على الاخر ان نحكيو على الحاجة هذه، على خاطر لهنا ال trafic باش يولي ينقص على الاخر. نقولوا نحن لهنا عندك، نقولوا نحن لهنا فما واحد دخل لهنا، فما لهنا زاد كيف كيف واحد، فما لهنا واحد، فما لهنا زاد كيف كيف شخص اخر زاد دخل ال serveur هذايا. تخيل انت مثلا الاربعة كل فرد serveur، لهنا عبارة باش يقسموا serveur واحد برك لهنا موجود. لهنا bien sûr ال performance باش تطيح على الاخر. هذه شنو القوة نتاع ال Nginx. ال Nginx تنجم تستعمله as web server، تنجم تستعمله as reverse proxy، ولنا زاد كيف كيف ينجم ياخذ معناتها يولي هو في حد ذاته عنده حاجة معناتها من داخل موجودة اللي هي ال load balancer. ال load balancer هذايا كيف ما حكيت لكم تنجموا ترجعوا زاد الستوريات تفسرها لكم زاد détaillé، تنجموا تلقاوها في ال highlights موجوده. به، مهم على الاخر انا نحكيو على الحاجة هذيا زاد كيف كيف انه ال Nginx معناتها puisque هو تويكا ماهوش web server. شكون المال ال web server؟ ينجم يكون لهنا يكون هذايا، ينجم يكون الاباتشي هو هذايا، ينجم يكون الاباتشي زاد كيف كيف هو هذايا، ينجم يكون هذا وينجم يكون هذا زاد كيف كيف. لهنا هاو استعملنا الاباتشي، استعملنا ال Nginx، الزوز فرد وقت. به، حاجة اخرى تويكا مهمه، وقت اللي الشخص اللي موجود لهنا ما عادش فما خرج معناتها من كمل معناتها من ال site وخرج، به، ال serveur هذاك باش يقعد موجود؟ لا، ماهوش باش يقعد موجود، باش يتنحى. باهي، وقت اللي ال serveur هذاك serveur هذايا توا كيف كيف ما عادش فما حتى شخص، automatiquement لهنا ال Nginx باش يولي ينحيه. على قد ما فما requests موجودين مطلوبين من كليونات، على قد ما يخرج سيرفرات، على قد ما يسكيلي سيرفرات. لهنا bien sûr مش كل شخص باش يدخل راهو لل serveur معناتها نتاعو، لا، لهنا ينجم يوصل مثلا ال maximum نتاعو لهنا لل 2000، نقولوا نحن 2000 personnes. لهنا زاد كيف كيف فما 2000 personnes، ال maximum نتاعو 2000 personnes. نجموا مثلا يقسمهم بالواحد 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 بالواحد. هذوما des techniques تنجم انت زاد تكونتروليهم وتنجم تتحكم فيهم. كيفاش ينجم انت par exemple لهنا وقت اللي. وقت اللي ال serveur هذايا مثلا يساتوري، يوصل لل 2000 maximum نتاعو، انت لهنا تحدد له ال plafond نتاعو، هو automatiquement ال load balancer اللي موجود لهنا باش يولي يبعثه للثاني. يكمل يوصل لل 2000، بعد ما يوصل لل 2000 باش يتعدى للي بعده. اللي بعده هو déjà ما هو في الصفر، ولا باش يقعد يستنى في les requêtes اللي يقعدوا، معناتها فما برشا كليونات قاعدين يدخلوا لل site هذاك، مرة واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، للي يوصلوا لل 2000، يمشي كيف كيف يعاود مرة أخرى يصنع serveur واحد آخر. تنجم هذه تكنيك من les techniques اللي تنجم تستعملهم. تنجم كيف كيف زاد تبعثهم زاد مفرقين، تقول انت مثلا كل 5 users اقلب، اصنع معناتها ال serveur واحد اخر معناتها لهنا. به، هذاك علاش ال Nginx ناجحه على الاخر، تنجم تتحكم في برشا حاجات في وقت قصير. اول حاجه الكود، معناتها باش تصنع معناتها Nginx، معناتها باش تستعمل ال Nginx زاد كيف كيف راهو ساهل على الاخر، اسهل حتى من الاباتشي نجم يكون، نجم نقولوا معناتها هكاكا. كهو، هذايا شنو ال Nginx وهذايا هو شنو الاباتشي. هذوما هما الزوز، هذايا شنو الفرق بيناتهم. واحد process driven، واحد وال Nginx اللي هو event driven. كل واحد عنده الحاجه نتاعو، كل واحد عنده l'approche اللي يخدم بها. باهي، كيف ما فسرت لكم لهنا، مهم على الاخر لجماعه ال DevOps، لجماعه ال DevSecOps، لجماعه ال sécurité، انهم يعرفوا ال serveur نتاعهم شنو اللي موجود فيه، des fichiers، surtout ال core، ال Apache core اللي موجود لهنا. فما ال HTTP protocol، ال main، واحنا ماشيين معناتها لهنا لازم تعرف les fichiers هذوما ال minimum، معناتها لازم تعرف les fichiers هذوكم شنو اللي يعملوا، et surtout جماعه ال sécurité. علاش؟ جماعة ال sécurité باش تضرب serveur لازمتك بالرسمي تبدا فيليها على الاخر، لازم تعرف les fichiers وتعرف انت ال pool نتاعك par exemple والا ال socket connection نتاعك شنو لهنا. لازم تعرف l'adresse IP، لازم تعرف ال port، باش تنجم تديفندي ال serveur نتاعك وتعرف كيفاش تحميه من الهاكرز والا معناتها من ال piratage والا اي حاجه اخرى. هذه الفيديو الاولانيه نتاع DevOps، DevSecOps، CyberSec، زاد مهم على الاخر. باش تلقاو ال playlist، باش تلقاوها زاد موجوده الفيديو هذايا في playlist واحده اخرى. انا نحب نعمل web server from scratch، donc زاد كيف كيف الفيديو هذايا باش تلقاوها زاد موجوده في ال playlist نتاع ال web server from scratch. واضح؟ يعطيكم الصحة، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا الناس الكل. نص ساعة باهية على الاخر تتسمى، حكينا في برشا حاجات مهمين على الاخر، les fichiers، l'Apache core، حكينا على les modules، قلنا تنجم تكون module نتاع authentification، ينجم يكون اي module واحد اخر زاد كيف كيف. حكينا على ال low traffic وال high traffic، وقت اللي كي يبدا low traffic نستعملوا single threaded web server، نستعملوا ال multi threaded web server وقت اللي كي يكون عندنا high traffic، هذايا نحكيو على الاباتشي. حكينا على الاباتشي وقلنا زاد كيف كيف على كل user يدخل لل navigateur باش تتصنع thread بالذمه لل user هذاك، لل request هذيك. بالنسبة لل Nginx لا، باش تتصنع thread واحدة بركة للعباد الكل اللي موجودين و les requêtes الكل باش نلقاوهم موجودين. حكينا على ال request شنو هي بالضبط، ال request phase، هذايا ال phases معناتها نتاع ال request، كيفاش ال URI هذيك باش يصير لها file translation، باش يمشي يفركس على ال file name، باش يمشي يفركس عليه، ومن بعديك في الاخر بالكل باش يعاود تلقاه يعاود يرجع لل client ال contenu، ال content اللي موجود في وسط ال fichier هذاك والا ال request اللي هي تتسمى هذايا ال response. واضح؟ يعطيكم الصحة مرة أخرى، إن شاء الله تكونوا استنفعتوا الناس الكل، وشوفوكم إن شاء الله في فيديو واحدة أخرى. سلام.